السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع سهل وجديد لعمل مفرش للسرير أو بطانية للبيبي، وممكن نكون منه كمان شال مستطيل أو بلوزة أو كارديجان أو كوشنز أو أي حاجة احنا حابين نكونها من مربع. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مربعنا النهاردة نقدر نشغله بلون واحد أو بمجموعة ألوان، يعني المربع الواحد ممكن تدخلي فيه أكتر من لون، وممكن تدخلي في المفرش الواحد أكتر من لون، بحيث إنك يكون كل مربع بلون ثابت واحد لكل السطور. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. أول حاجة ببتدي أكونها دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية بكون 8 مرات 2 غرزة عمود بلفة، يعني 2 غرزة عمود سلسلتين، 2 غرزة عمود سلسلتين لغاية ما يكون العدد معايا يعني 8 مرات. بكرر ده 8 مرات. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي أكون دائرة سحرية، بلف الخيط وبرجع للخلف وباجي تاني للأمام. الخيط مش جنب بعضه، لأ، بشكل متقاطع بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف. هلف في إيدي الناحية التانية، تكون عندي هنا حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية، وبلف إيدي واحدة واحدة خرج الخيط من على إيدي. طرفين الخيط لازم يكونوا داخل الدائرة السحرية. خيط البداية مش بشتغل بيه، لكن بحافظ عليه عشان أقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية. خيط المتصل بالبكرة أو الشلة هو اللي ببتدي أرفعه على إيدي عشان أشتغل. قبل ما نشتغل داخل الدائرة لازم نقفلها. بيكون عندنا على الإبرة حلقة، بسحب الخيط وأخرج منها بغرزة سلسلة. طيب، هشتغل بغرزة العمود بلفة. هرتفع سلسلة، ومش هعتبر السلسلتين دول اي حاجه، هم مجرد معايا سناده قفلوا لي الدائره السحريه، وسناده بس توصلني لارتفاع قريب من الغرزه اللي هشتغلها وهي غرزه العمود، وبيكون ارتفاعها 3 سلسله. هبتدي اشتغل عمودين معاكي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده جاي من اسمه. ادخل فراغي داخل الدائره السحريه، هسحب الخيط وهخرج معايا 3 حلقات. بسحب الخيط وبخرج من حلقتين، بتبقى 2، بسحب الخيط وبخرج منها كده. عمود 2 وباخد سلسلتين مسافة 1 2. دي كده أول مرة. كمان عمودين 1 2 سلسلتين 1 2، وبكرر دوت لغاية ما يكون معايا 8 مجموعات، كل مجموعة فيها 2 عمود بلفة. بعد كل 2 عمود بلفة باخد سلسلتين مسافة. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. كده تكون عندي مجموعة 2 3 4 5 6 7 8، وما بين كل مجموعة ومجموعة في سلسلتين مسافة. بنشد بقى خيط البداية، بنقفله زي ما احنا شايفين. هبتدي اروح لاول غرزة عمود بلفة اشتغلته، وبقفل بغرزة منزلقة. فوق العمود الاول هشتغل عمود بلفة 1 سلسلتين، وهعتبرهم مجرد سلاسل بس ارتفاع مش من العدد، واشتغل في نفس الفراغ الاول عمود بلفة 1. الفراغ التاني انكريس تزايد، يعني بشتغل فوقيه مرتين 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. بدخل بس تحت الضلعين امامي وخلفي 1، كمان مرة 2. طيب، انا كده فوق المجموعة الاولى اشتغلت عمود عمودين، وفي كل المجموعات اللي بتقابلني بنشتغل عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين، وهكذا. فوق السلسلتين سلسلتين زيهم بالظبط ثابتين. نرجع تاني فوق العمود، بسيب السلسلتين طبعا تحت السلسلتين واشتغل عمود انكريس تزايد، يعني بشتغل عمودين فوق العمود رقم 2 1 2. اصبحت المجموعة معايا مكونة من 3 عمود بدل ما كانوا عندي تحت 2 سلسلتين فوق السلسلتين، وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنفس النتيجة في نهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بنروح لأول غرزة عمود اشتغلناها. السطر ده طريقة التزايد هتكون مختلفة شوية عن السطر اللي فات. السطر اللي فات كنا بنشتغل تزايد في اخر غرزة بس. السطر ده هبتدي اشتغل فوق اول غرزة انكريز، اخر غرزة انكريز، الغرزة اللي في المنتصف اشتغل فوقيها غرزة واحدة بس. سلسلتين انكريز في اول غرزة، يعني تزايد في اول غرزة بشتغل مرتين. بسم الله 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلف، يعني 2 1 2. نرجع نشتغل عمود فوق العمود اللي في المنتصف انكريس تزايد في عمودين فوق العمود الاخير اللي هو رقم 3 1 2. بقى معايا العدد 1 2 3 4 5. هاخد سلسلتين فوق السلسلتين 1 2، وبسيب السلسلتين. نرجع تاني 2 1 2 انكريس عمود بلفة 1 انكريس تاني، يعني تزايد وعمود وتزايد. عمودين فوق اول فراغ 1 2 عمود بلفة 1 على العمود رقم 2،
عمودين في الفراغ الاخير. فوق السلسلتين ثابتين زي ما هما سلسلتين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بعد ما اخدت سلسلتين بروح لاول عمود اشتغلته بقفل بغرزة منزلقة. السطر ده هبتدي اشتغل بغرزة النصف عمود وغرزة الحشو. برتفع سلسلة واحدة بس وهي مجرد سنادة مش اكتر. اول غرزة انكريز بس بغرزة النصف عمود، 2 نصف عمود في اول فراغ، 1 2. بعد كده ابتدي اشتغل على الاربع غرز الجايين غرز حشو. طيب غرزة النصف عمود معلش نرجع اخر واحدة نشتغلها مع بعض نشرحها. معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، بسحب الخيط واخرج منهم الثلاثة. غرزة الحشو بيكون معاكي على الابرة حلقة، بتنزلي، هي طبعا اسمها غرزة الحشو او الغرزة الساقطة، يعني بتنزلي مباشرة بدون لف الخيط على الابرة وتسحب الخيط وتخرجي. معاكي حلقتين، تسحب الخيط وتخرجي منهم بغرزة حشو. 2 في الغرزة اللي بعدها، واللي بعدها كمان يبقوا 3، واللي بعدها كمان يبقوا 4. طيب مرة السلسلتين اللي هم طبعا بصوا انا عندي هنا المجموعة دي والمجموعة دي قبليهم سلسلتين وبعضهم سلسلتين. السلسلتين اللي في المنتصف عندهم هشتغل فيهم غرزتين حشو، اما السلسلتين دول والسلسلتين دول ببتدي اشتغل عليهم سلاسل زيهم بالظبط. هنا هشتغل 2 غرزة حشو، 1 2. برجع اشتغل على كل الغرز غرزة حشو ما عدا الاخيرة 2 نصف عمود، 1 2 3 4. ندخل في الحلقتين كاملين 4. بعد كده اشتغل 2 نصف عمود انكريز 2 هاف دبل كروشيه، 1 2. فوق السلسلتين هنا بقى هشتغل سلسلتين، 1 2. برجع تاني اكرر على المجموعتين اللي بعديهم 2 نصف عمود، 1 في فراغ، 1 2 4 حشو، 1 2 3 4. فوق السلسلتين كمان 2 حشو، 1 2. برجع 4 حشو على 4 غرز الأولى، 1 2 3 4. ورقم 5 انكريس تزايد 2 هاف دبل كروشيه، 2 نصف عمود في نفس الفراغ. طبعا بعد ما وصلنا للزاوية اللي فيها سلسلتين ايه زيهم، هتبصوا تلاقوا ان الشكل المربع معايا خلاص ابتدى يتحول لشكل الشكل الدائري معايا اتحول لشكل مربع زي ما احنا شايفين كده. جانب كده التاني هيكون هنا الجانب التالت ما بين فوق طبعا الفرقتين دول او المجموعتين دول، والجانب الرابع يكون فوق المجموعتين دول. يعني هنا هشتغل سلسلتين، هنا هشتغل سلسلتين، هنا هشتغل سلسلتين، بيكونوا عندي في نهاية السطر. بكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بعد ما اخدنا سلسلتين خلاص الشكل اتحول معايا لشكل مربع. السطر اللي جاي بيكون كله بغرزة النصف عمود، لكن بيكون تكرار لنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها السطر ده. اول غرزة بشتغل فوقيها انكريس تزايد مع طبعا بعض الاختلافات. يعني اول غرزة هنا تزايد، اخر غرزة في المجموعة دي تزايد، هنا فوق ال2 حشو هنرجع تاني نكون 2 غرزة سلسلة واحدة بس ونشتغل انكريس تزايد 2 هاف دبل كروشيه، 2 هاف دبل كروشيه، 2 غرزة نصف عمود، 1 2. بعد كده فوق الغرز 1 2 3 4 5 بنشتغل 5 عمود نصف عمود، 5 هاف دبل كروشيه كده، 1 2 3 4 و5. بعد كده 2 1 2، بعد كده 5 1 2 3 4 5. فوق الاتنين دول هاخد سلسلتين 1 2 وارجع اسيب 1 2 تحتهم واشتغل 5 نصف عمود، 5 هاف دبل كروشيه، 1 2 3 4 و5. ونرجع انكريس تزايد. طبعا هنا بيكون عندي على اخر غرزة ببتدي اشتغل 2 غرزة نصف عمود، 1 2. طيب فوق السلسلتين سلسلتين زيهم ما بغيرش، وابتدي اكرر فوق المجموعة دي زي ما عملت المجموعة دي بالظبط زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. فوق السطر اللي جاي اول غرزة طبعا ببتدي اقفل فوقيها بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي كله بيكون بغرزة العمود بلف ومش بعمل تزايد خالص. اما في السلسلتين بشتغل في كل سلسلتين بيقابلوني من الاربعة بس اللي هما الزوايا بشتغل 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. اما السلسلتين دول فبشتغل فوقيهم تاني 2 عمود بلفة، يعني بشتغل فوق كل فراغ يقابلني غرزة عمود. سلسلتين ارتفاع،
فوق اول فراغ بشتغل عمود، واللي بعده كمان عمود، وكل فراغ يقابلني غرزة عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل لسلسلتين الزاوية ببتدي اشتغل فوقيهم 5 غرزة عمود بلفة. وطبعا قبل سلسلتين الزاوية بيقابلوني بقى السلسلتين اللي هما في المنتصف، هنا بشتغل فوقيهم 2 عمود بلفة. كل سلسلة فوقيها غرزة عمود بلفة واحد 2، وارجع تاني فوق كل غرزة بتقابلني غرزة عمود لغاية ما اوصل الى الزاوية زي ما احنا شايفين كده. خلاص بقى السطر دوت بيبتدي يحول معايا لشكل مربع اعمدة بشكل طبيعي. يبقى فوق كل فراغ بشتغل عمود، وفوق الزاوية بشتغل زاوية، بس الزاوية مش بتكون بقى زي كل مرة بنشتغل عمودين سلسلتين عمودين او 3 سلسلتين 3، لا، هشتغل 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. واحد 2 3 4 و5. نرجع تاني شدي بقى الشغل كده شوية، لان اول حرف في للغرزة الاولى اهو مش بيكون باين شوية عشان دي غرزة النصف عمود بتكون حلقتها مش واضحة شوية. هبتدي اشتغل تاني فوق كل غرزة غرزة عمود، فوق السلسلتين عمودين، فوق الغرز غرز، فوق السلسلتين هنا بقى دول الزاوية بيكون في عندي 5 غرزة عمود بلفة. بكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض. والسطر الجديد ده هو اللي بيكون السطر اللي ببتدي ممكن بعد منه بشبك بقى ايه في الوحدات المقابلة ليه. رجعت لكم تاني في السطر الجديد. بنبتدي بقى ايه، بنشتغل بلون مختلف. اخر غرزة بنشتغلها برجع تاني اخر حلقتين فيها وابتدي اغير للون الجديد. السطر اللي جاي كله بيكون بغرزة الحشو. بنروح لاول غرزة اشتغلناها ومعايا كمان اطراف الخيوط فوق الابرة، وبقفل بغرزة منزلق. باخد معايا اطراف الخيوط في الخلف وابتدي اشتغل عليها في السطر ده علشان خاطر ايه يا بنات، علشان خاطر نداريهم معانا واحنا ماشيين. سلسلة ارتفاع، وفوق كل غرزة بتقابلني بشغل غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل لفين بقى، حشو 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 لغاية ما بوصل للغرزة اللي في المنتصف الخمسة كده. واحد اتنين واحد اتنين، رقم 3 بشتغل فوقيها 3 غرزة حشو او 2 غرزة حشو. بيكون السطر بتاعي هو ده زي ما احنا شايفين. مش هشغل معاكم بقى لان خلاص احنا عارفين ان احنا في الغرزة في المنتصف بس بشغل 3 غرزة حشو في نفس الفراغ، اما كل الغرز اللي بتقابلني فبتكون غرزة حشو واحدة بس. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة بتشبه كتير لمربع اشتغلناه مع بعض في تكوين طبعا الفراغات اللي هي في المنتصف دي. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 فراغات، لكن الطريقة بتاعت المربع تاني مختلفة تماما كل الاختلاف عن طريقة مربعنا النهاردة. في تشابه في الشكل صحيح، لكن التكنيك او الخطة الداخلية مختلفة تماما عن بعضها. وانتوا عارفين ان انا بحب دايما اجيب الوحدات اللي تشبه لبعضها في الشكل لكن مختلفة في التكوين عشان نشرحها مع بعض بحيث نوضح كل الفروق اللي ممكن تفهميها او تتعلميها في الكروشيه. بكده بكون وصلت لنهاية فكرة النهاردة او فيديو النهاردة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وكمان ما تنسوش تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.